السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله جميعا. اتفاقية منع جريمة الإبادة الجماعية والمعاقبة عليها كانت أول معاهدة لحقوق الإنسان اعتمدت من قبل الأمم المتحدة في 9 ديسمبر عام 1948. وهذه الاتفاقية تجسد تصميما جماعيا لحماية الناس من الوحشية ومنع تكرار الفظائع التي شهدها العالم خلال الحرب العالمية الثانية. كانت الإبادة الجماعية موجودة منذ آلاف السنين، لكن كان هناك شخص اسمه رافائيل ليمكن قام قبل الهولوكوست بوقت طويل بالعمل على محاولة فرض قانون دولي لمعاقبة مرتكبي الجرائم الإبادة الجماعية، وهذه الاتفاقية تدين له بشكل كبير بتثبيتها ووضعها كقانون. عقبت محاكمات نورنبرغ القادة النازيين على الجرائم التي ارتكبوها ضد الإنسانية، ولكن ليمكن كان مهتم بالمستقبل وحماية الفئات الضعيفة من أجل منع ما أسماه هتلر المستقبل. لهذا السبب كانت الاتفاقية أو اتفاقية الإبادة الجماعية هي اتفاقية وقائية في جوهرها، تعاقب على أفعال معينة ترتكب بقصد التدمير الكلي أو الجزئي لمجموعة قومية أو إثنية أو عرقية أو دينية بصفتها هذه، وتشمل قتل أعضاء الجماعة أو التسبب في ضرر جسدي أو عقلي خطير لأفراد الجماعة، أو إخضاع الجماعة عمدا لظروف معيشية يقصد بها تدميرها المادي كليا أو جزئيا، أو فرض تدابير تهدف إلى منع الإنجاب داخل الجماعة أو نقل أطفال الجماعة قسرا إلى جهات أو جماعات أخرى. إن منع الإبادة الجماعية يعني إلى اهتمام وثيق لهذه الأحكام. الإبادة الجماعية متعمدة ومقصودة وتتطلب استعدادات جادة تستغرق وقتا للتحضير لها، وهذا ما يمنح العالم وقتا لمنع حدوثها. هذه الكلمات قالها الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريش بمناسبة الذكرى السبعين لاتفاقية الإبادة الجماعية قبل عامين. لكن هذه الكلمات الآن تبدو جوفاء عندما يتعلق الأمر بمنع الإبادة الجماعية والجرائم ضد الإنسانية في سوريا، بل على العكس من ذلك، فإن الجرائم التي يمكن أن تشكل إبادة جماعية وجرائم ضد الإنسانية ما زالت لحد الآن ترتكب من قبل النظام السوري وحلفائه، ولم يفعل العالم أي شيء تقريبا لمنعها أو تقديم المسؤولين عنها إلى العدالة. لكن هذا لا يعني أن السوريين ومن هم في المجتمع الدولي الملتزمين بالمساءلة والعدالة عن الجرائم التي عانى منها الشعب السوري أن لا يعملون بجد لتوثيق هذه الجرائم وجمع الأدلة التي ستعرض يوما ما في المحاكم ضد مجرمي الحرب. سنناقش اليوم في ندوة حوارية آفاق العدالة وما يمكن أن نفعله كسوريين للتأكد من تحقيقها. سيكون معنا في هذه الندوة الأستاذ إبراهيم العلبي، المحامي لدى مكتب جيرنيكا 37 في لندن، ومؤسس البرنامج السوري للتطوير القانوني. أستاذ إبراهيم، أهلا وسهلا بك، حياك الله. أستاذ إبراهيم، السؤال الذي يطرح نفسه الآن: لماذا لم يكن هناك ضغط أقوى من أجل العدالة في سوريا من قبل المجتمع الدولي، على الرغم من الأدلة الدامغة على ارتكاب جرائم ممنهجة ضد المدنيين من قبل النظام وحلفائه؟ شكرا لكم. طبعا يعني عندما نستخدم مصطلح المجتمع الدولي فنحن نتحدث عن تقريبا 193 أو 194 دولة. يعني هناك دول تهتم بالملف السوري، هناك دول حلفاء للنظام، هناك دول معارضة للنظام، وهناك دول لا تهتم أبدا بهذا الملف ولا يعنيها من قريب أو من بعيد. ولكن من مصلحة المجتمع الدولي ككل أن لا يعني تتم هذه الجرائم بدون محاسبة أو عدالة، لأن يعني اليوم في سوريا، غدا في أمريكا اللاتينية،
بعد غد في إفريقيا وهكذا. فرأينا أن كثير من أعضاء المجتمع الدولي سواء من دول غربية أو دول أخرى في أمريكا اللاتينية على سبيل المثال تحدثت بموضوع العدالة في سوريا والمحاسبة وعدم الإفلات من العقاب، ولكن التركيبة الدولية، تركيبة المجتمع الدولي وتركيبة القانون الدولي مثل الاتفاقيات التي أشرت إليها هي تركيبة سياسية. يعني الدول هي التي هي أطراف باتفاقية مناهضة التعذيب أو اتفاقية إنهاء الإبادة الجماعية أو اتفاقية الأمم المتحدة حتى. فبدون رغبة سياسية واضحة من أجل العدالة صعب من المجتمع الدولي أن يتحرك ككل. ولكن هناك أعضاء في هذا المجتمع، الدول الأوروبية، الولايات المتحدة، كندا، أستراليا، ألمانيا، هولندا، المملكة المتحدة، أخذت على عاتقها سواء كمجموعة دول أو كدول فرادى الضغط بما تستطيع. فما تستطيع هو مثلا دعم التوثيق، المساعدة في إنشاء آليات جديدة، مثلا التقاضي المحلي التي تستطيع القيام به من خلال محاكمها، البيانات السياسية التي تطالب بالمحاسبة، فرض عقوبات اقتصادية على هؤلاء المجرمين. ولكن لا أعتقد أننا عندما نتحدث عن نوع الجرائم المرتكبة في سوريا وكم الجرائم المرتكبة في سوريا وكم الأطراف التي ارتكبت جرائم في سوريا على رأسهم النظام وحلفائه أن نتحدث عن عدالة كاملة أو محاسبة كاملة. هذا الأمر مستحيل. ولكن ما نستطيع القيام به هو عدم ترك هذه الساحة فارغة، الدفع بكل ما نستطيع لمحاربة الإفلات من العقاب. فهي معركة العدالة معركة نقاط، وعلينا يعني محاولة كسب أكبر عدد من النقاط في هذا الملف، مع الأخذ بعين الاعتبار أن الجرائم الفظيعة التي ارتكبت في سوريا ليس هناك كلمة أو فعل يستطيع جلب العدالة لكل يعني هذه الجرائم وهؤلاء الضحايا. طيب أستاذ إبراهيم، الآن هناك أمل، أو هل هناك أمل في تفعيل دور محكمة الجنايات الدولية في تحقيق العدالة للسوريين؟ وإذا كان في هناك أمل، هل هناك إجراءات اتخذت أو ستتخذ في الوقت القريب بهذا الخصوص؟ طبعا علينا نتذكر أن محكمة الجنايات لن تحقق حتى لو كان هناك اختصاص لمحكمة الجنايات، محكمة الجنايات لن تحقق العدالة للسوريين. تعريف العدالة مختلف، يختلف تعريف العدالة قد يكون مختلف عن تعريفك للعدالة وتعريف الكثير من الضحايا والكثير من السوريين. فمحكمة الجنايات هي محكمة جنائية تحاسب أكبر المجرمين وأكثر المجرمين تورطا، وهي بطيئة ومكلفة، ولكن هي خطوة. ولذلك تحدث أنها معركة نقاط. هناك محكمة الجنايات، هناك المحاكم المحلية، هناك المحاسبة الاقتصادية، عدم السماح للنظام وروسيا وإيران من الاستفادة من الأموال والعقود، هناك المحاسبة من ناحية الشرعية والشرعنة وسحب هذه الشرعنة من النظام، هناك عدالة على أن لا يظهر النظام أنه هو المنتصر فقط وإنما يظهر بمظهر البطل وأنه هو من حرر سوريا ونحن جميعا إرهابيون. فحرمانه من هذه السردية أيضا نوع من المحاسبة ونوع من العدالة. فمحكمة الجنايات نعم معطلة. هناك نحن يعني توجهنا إلى محكمة الجنايات لطلب تفعيل الاختصاص بخصوص أمر التهجير القسري من الأردن، من سوريا إلى الأردن، كون أن الأردن موقعة وسوريا غير موقعة. لكن هذا أمر تقني حاولنا يعني الضغط على محكمة الجنايات من خلاله، ونحن بانتظار النتيجة. لم تأتي النتيجة بعد، لا سلبا ولا إيجابا، ونحن متأملون أن تأتي بالإيجاب. ولكن حتى إن أتت بالإيجاب وحتى لو تغيرت الرغبة السياسية وكان هناك سلطة لمحكمة الجنايات، فهذا لا يعني أنه يكفي. وعلينا الضغط بجميع السبل المتاحة وتوسيع تعريفنا للمحاسبة وتوسيع تعريفنا للعدالة لكي نضغط على المجرمين من جميع الأطراف ولا نترك لهم مجال للعب والإفلات من العقاب. طيب أستاذ إبراهيم، ذكرت نقطة مهمة هي سردية النظام. الآن النظام يحاول تقديم سردية بمساعدة حلفائه الروس أو الإيرانيين على أنه هو الآن الطرف المسيطر الذي عاد تحرير كل مناطق سوريا، هو الطرف المقاتل للإرهاب حقيقة، مع بالحقيقة التي يصورها الروس، أما هو حقيقة ممول أو بالأحرى هو من صنع الإرهاب في سوريا. هذه السردية نحن كسوريين كيف نستطيع وقفها أو إنتاج سردية مضادة لها
وإقناع المجتمع الدولي بأن هذا الأمر الذي يدعيه النظام وحلفائه غير حقيقي؟ طبعا انا برايي كسوريين نجحنا في هذا الامر منذ البدايات، يعني منذ 2011 نجحنا بحد كبير الى يعني كسب الفرديه وكسب التعاطف الدولي، ومن خلال التوثيقات والمجهود الجبار الذي قام به المدافعون والمدافعات عن حقوق الانسان في سوريا بكل يعني مناطقها واطيافها بكسب السرديه ضد النظام. ولكن النظام السرديه الحقوقيه، طبعا النظام لم يستسلم، ومنذ اليوم الاول هو وحلفائه يتحدثون عن الحرب على الارهاب، وان من هاجر من سوريا هاجر فرارا من الحرب وليس من الاضطهاد، ومثل هذه السرديات. طبعا المعركه مستمره، نحن الى الان مع اغلب المجتمع الدولي السرديه واضحه، التوثيق واضح الى اخره، ولكن طبعا الروس بشكل واضح هم يعني يعرفون كيف يلعبون بلعبه السرديات من خلال مثلا استخدام تقنيات متطوره على التويتر، على الفيسبوك الى اخره. ولكن هذا الامر لا يختص فقط بسوريا، هو يختص حتى الديمقراطيه الاوروبيه والانتخابات الامريكيه وهذه الامور. يعني الروس هذه هي لعبتهم، موضوع تغيير السرديات وكسب التعاطف وتشكيك الناس. فنحن الى الان ما زلنا رابحين لهذه المعركه كحقوقيين وحقوقيات، ولكن من المهم جدا عدم الاستسلام. يعني نحن اجت فتره كثير قللنا والله من اللايك والبيانات وما بدنا بيانات وشبعنا هذول الجماعه بس بيكتبوا على الفيسبوك ليش ما بيعرفوا شو عم بيصير بسوريا؟ كل الناس بيعرفوا شو بيصير بسوريا. مثل هذه الجمل هي جمل اشكاليه، لاننا عندما نستسلم او نرى عدم اهميه الحرب على السرديه والحفاظ على السرديه، خاصه في نزاع مؤقت مثل سوريا ارتكبت فيه ابشع الجرائم، فاننا نعطي للطرف الاخر المساحه الالكترونيه على مواقع التواصل الاجتماعي، على الاعلام، من طرح السرديه المغايره التي هو يدعيها. فهي معركه نحن الان متقدمين فيها، ولكن يجب علينا ان لا نستسلم وان نستمر بالضغط. كلام سليم أستاذ إبراهيم، نحتاج الثبات والصمود والاستمرار في هذه السردية والمحافظة على حقنا بهذه السردية الحقوقية حقيقة المهمة الآن لإقناع المجتمع الدولي بأن أصحاب حق، والروايات المقابلة هي روايات مضللة وغير صحيحة. أستاذ إبراهيم، شفنا في دول أخرى من تجارب دول أخرى مثل البوسنة والهرسك ورواندا وكمبوديا محاكم ومحاكمات خاصة تم إنشاؤها للجرائم المرتكبة في هذه الأماكن. هل ممكن أن يكون شيء مشابه لهذه المحاكم والمحاكمات في سوريا؟ أنا من أصحاب نظرية أنه لا مستحيل، لأن هذه المحاكم أنشئت برغبة سياسية من مجلس الأمن، اتفقوا الروس والأمريكان على عدم معارضتها وأنشئت ونجحت، فليس هناك مستحيل. هل الرغبة السياسية متوفرة حاليا؟ لا. هل ستتوفر لاحقا؟ أنت يعني إن تغيرت الظروف فنعم. فليس هناك مستحيل، ويجب علينا الدفع بهذا الجانب وبكل الجوانب الأخرى. الآن الآلية الدولية والمحايدة والمستقلة، هل يمكننا أن نأمل أن تعمل المحاكم المحلية في دول مثل ألمانيا على محاسبة مجرمي الحرب مثلا؟ الآلية الدولية المستقلة والمحايدة أنشأتها الجمعية العامة، خطوة جيدة تقوم بإعداد الملفات، وبينها وبين أجهزة الأمن وأجهزة القضاء في الدول الأوروبية تعاون شديد وتعطيهم الملفات. ولكن المشكلة الأساسية أن هؤلاء المجرمين من النظام لا يأتون إلى أوروبا. يعني أنت تحتاج المجرم أن يكون على أرضك لتستطيع اعتقاله، أو تستطيع يعني إخراج مذكرة اعتقال أوروبية، ولكن هذا لا يعني أنه لا يستطيع الذهاب إلى دول الجوار وإلى روسيا وإلى الصين وإلى باكستان وإلى الخليج وإلى أفريقيا أو أمريكا اللاتينية. فقدرة هذه الدول الأوروبية هي محدودة، ولكن طبعا قدرتها السياسية ضخمة وتستطيع الضغط على الدول لتسليم هؤلاء المجرمين في حال ما فروا إليها. وهذا ما قامت به ألمانيا عندما سافر جميل حسن إلى لبنان للعلاج، وهو مطلوب لألمانيا. قامت ألمانيا بطلب من لبنان بتسليمه. فهذه عملية سياسية مهمة، مع أن بين ألمانيا ولبنان ليس هناك مذكرة اعتقال، عفوا يعني اتفاقية تسليم مجرمين. فهذا الأمر يعني جيد. فهم لا يخصون المعارضة ولا يخصون النظام بشكل واضح. هناك يعني أمور أخرى كثيرة بعضها لوجستي يؤثر على اختيار هذه القضايا. طيب، برأيك أستاذ إبراهيم الخطوة الهولندية
محاولة إحالة النظام السوري إلى محكمة العدل الدولية. هل تعتبرها خطوة مهمة هذه المبادرة؟ طبعا اعتبرها خطوه مهمه، وانا ضمن الفريق القانوني الذي يشير على الحكومه الهولنديه بهذا الامر، لانها تتحدث عن التعذيب، ابشع جرائم النظام. هي فرصه لوضع هذه الادله، ادله التعذيب والشهود والى اخره، امام اسمى محكمه دوليه مكونه من 15 قاضيا من مختلف البلدان، منهم حتى قضاة روس، لعرض هذه الملفات امامها. لا يوجد فيتو، تستطيع هولندا جلب الكثير من الادله. نستطيع تحرير استخدام هذه القضية للضغط على عدم عودة اللاجئين إلى سوريا بشكل غير آمن، بحيث أنهم يتعرضون للتعذيب. تكافح إعادة شرعنة جرائم النظام، وتحاسب النظام ككل. هي أخذ سوريا وليس أخذ فرد معين، فبالتالي لا تستطيع سوريا أن تقول أن هذا الأمر أو أمر التعذيب قام به فلان أو علان. هذا هو، يعني هي فرصة لإظهار الأمر الممنهج. طبعا نحن ألا تعلم المنظمات الدولية والدول أن هناك تعذيب في سوريا؟ لا طبعا تعلم 100%، ولكن أنا أفضل عندما أحاجج دول وأحاجج سياسيين من أن أحاججهم بتقرير منظمة حقوقية سورية. أن كان لدي تقرير من منظمة دولية فهذا أحسن، وإن كان لدي تقرير من محكمة من منظمة أممية فهذا طبعا أفضل. ولكن الأفضل بالنسبة لي هو وجود قرار من محكمة العدل الدولية، لأنها أقوى حجة أستطيع استخدامها. هي معركة حجج ومعركة نقاط، وهذه الخطوة الهولندية هي خطوة فعلا في الطريق الصحيح، خطوة مقارنة وبالتوازي مع خطوات أخرى كثيرة على طريق المحاسبة والعمل. طيب أستاذ إبراهيم، حسب خبرتك بهذا المجال وحسب قراءتك للتجارب السابقة، ماذا يمكننا أن نفعل كسوريين لضمان وجود محاسبة لجرائم النظام، وكيف نبني في المستقبل سردية وخطة واضحة لتحقيق هذا الهدف، وأن ننظم هذا العمل حتى نضمن تثبيته وتأكيده بالمستقبل، ولا يرمى كالملفات الأخرى جانبا من قبل الدول المعنية؟ طبعا نحن نجحنا كسوريين بوضع الملف السوري على جميع الطاولات المحلية والدولية والإقليمية، ونجحنا بتحريك هذه القضايا، ونجحنا بتوثيق الجرائم التي ارتكبت، ونجحنا يعني عندما نتحدث أنه 10 سنين والنظام ما زال مستمر. طبعا كان ممكن الموضوع ينتهي ب3-4 سنين ويقتل مليون شخص ولا يدري عنهم أحد. فطبعا قياس النجاحات بملف حقوقي مثل سوريا، وهو ملف جدا مزعج وملف محبط إلى حد كبير، صعب، ولكن علينا أن ننظر بما منعناه، بما استطعنا تحقيقه، واستطعنا تحقيق الكثير. طبعا هل يعني أن هذا الأمر، أن الوضع في سوريا حقوقيا جيد؟ لا طبعا، ولكن هل كان ممكن يكون أسوأ لو لم يكن هناك التفات للوضع السوري؟ طبعا كان ممكن يكون أسوأ، وهذا أسوأ. وهذا الأمر الذي قامت به المنظمات الحقوقية والشهود وروابط الضحايا والناجين والناجيات هو أمر جهود جبارة لعدم السماح بإعادة الشرعنة والتطبيع وغض النظر. فأول شيء يجب علينا أن نقوم به أن لا نيأس، لأن اليأس هو من مصلحة المجرم فقط لا غير. الاستسلام هو يعني أنني أنا عندي خيار من خيارين: يا إما أخلي المعركة صعبة على عدوي وصعب عليه ووثق واشتغل ضده، أو إني أخلي له المعركة سهلة وانسحب وأترك له إياها. فنحن شغلتنا انه ما نخلي المعركه سهله، ونضل نضغط ونضل يعني نشتغل على السرديه، ونشتغل على التوثيق، ونشتغل على اظهار الحق، لانه لن يضيع حق وراءه مطالب. صحيح استاذ ابراهيم، هذه بالنتيجه هو هذا دورنا كسوريين، هو الاستمرار بنضالنا وكفاحنا بكل المجالات الحقوقيه والمدنيه لتحصيل حقوق عام 2011 التي طالب بها السوريين. وكما تفضلت حضرتك، نحن حققنا إنجازات كبيرة. عندما نرى هذه الإنجازات يجب الآن أن نحافظ عليها ونحافظ على استمرارها، وأيضا أن نعمل على أن لا يفلت النظام وحلفائه من العقاب على الجرائم المرتكبة بحق السوريين المدنيين وأبطال هذا البلد الذين طالبوا بالحرية والكرامة. شكرا لك أستاذ إبراهيم، ونتمنى إن شاء الله نلتقي بندوات أخرى لتوضيح أمور حقوقية وقانونية تخص السردية الحقوقية للسوريين. شكرا لك. شكرا لكم جميعا، الله يعطيك العافية.